يرحم جدي وجدة كلمتهم شو بتنسامع، يوم صرنا حد وحدة صارت بلد عواجع. شو بسوي جوري؟ ميلو انهبل؟ معقول بنكش على الزيتون؟ ايوه تقدر تقول متر في مترين في متر في مترين. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شو يا جار، بدك تبني؟ بدي بني. اه. شو؟ قبر. قبر؟ جار، الدنيا ما بتغني عن الآخرة، لازم تجهز حالك من الحين. اه. والله يا جار بس انت يعني في نص المارس هنا بنحط قبر. والله انا حر، مارسي وارضي اسرع فيها وين ما اروح، حر انا يا عمي. وشو حضرت له يعني؟ جاهز، الرمل موجود والطوب موجود والنحاتي موجودة وكل شيء موجود يا جار، والحديد كمان العقدي موجود. لا انت ما فهمت علي، يعني كيف بدك تفوت عليه؟ يا جار انا بعد ما اموت شو بعرفني، هم بفوتوني. لا من الباب بدي افوت، وين يعني؟ يعني يا جار صلاتك كيف؟ صلاتي؟ ربنا بيهديني ان شاء الله. يعني صلاتك قرقبة؟ والله بقطع. واختك؟ شو مالها اختي؟ اختك اللي ماكل حقها في الميراث. بطلع لهاش عندي. ليش بطلع لهاش عندك يا جار؟ ملك ابوي وانا بدي اقسمه على كيفي. واخوك يا جار؟ مال اخوي؟ لا لك محاربه 7 سنين. لانه غلط علي بكلموش. يا سلام. وجارك اللي قاطع عليه الطريق بيطلعلوش عندي. يا سلام. وامك يلي لها سنه في المستشفى. ما امي وصلت. بتظل تعايرني، بتظل تعايرني، حملتك 9 شهور، انا بدي احملها سنتين وتحل عني. وابوك اللي مات وغضبان عليك يا جار. يا زلمه يا زلمه ما تذكرنيش بالماضي. اقول لك بديش ابني، بديش ابني قبر، بديش ابني قبر. والله كلمة الحق بتوجع يا غضيب الرب والوالدين. في عليك قبل ما تحسب حساب للآخرة، احسب حساب لك في الدنيا، أسس حالك صح عشان تلاقي ربنا صح.